نويت النظرة، ما دريت هكذا يصرالي، ما مديك الجمرة يجي نهار هاكي توالي. كي نهضروا على les vacances، اولا كاينه السياحة، كما يقولوا السياحة تاعنا احنا في بلادنا. عندنا البحر الحمد لله، عندنا كاع يتك ربي عطانا quatre saisons. المشكل في السياحة في الجزائر ما راش كاين تنظيم. نحو احتقار هذوما تاع اصحاب البحر اللي يروحوا الطوارف. البحر ربي خلقه اكثر من الارض، الناس هي حابة تحبط للبحر تعوم ما تضاربش. على بالك واحد les bagarres راهم يصراو في البحر. لازم لنا la sécurité تاعنا يديروا لنا امان يا محينك. في الطريق دبزه، في البحر دبزه. déjà البحر déjà الانسان كي يحبط ليه هذه طبيب ويقول لك اللي عنده مشاكل يحبط البحر. حنا les Algériens واش رانا حابين؟ ماناش حابين نضربوا في البحر، رانا حابين نروحوا نعوموا، وباش نعوموا لازم تنظيم. واللي عنده كوارط في البحر يسال ولا يجي présenter les papiers، قال البحر ديالي normal. والله غير راني نهضرها صراحة، انا طحت في بلاصة رحت نعومة، نحكي بالتجربة ديالي. جا واحد لاح طرفه منا لهيه وزاد لاح منا لهيه وحكم البلاصة، قال لي هذه بلاصتي. دوك حنا ب les Algériens لازم نتنظموا شوية، رانا retard والله العظيم. ب le comportement تاع الجزائري ماشي كاع باش ما نظلمش. كي نروحوا لاي بلاصة يحوزونا، ما عندناش اللي ما نعرفوش نعوموا وما نعرفوش نقعدوا، بلاصتو يخليها مسخه. ما نقولش كاع، كاينين certaines parties الحمد لله، parce que بهذه ب l'Europe غير ما كلاه يروحوا يتعلموا، نديروا recyclage، نتعلموا كيفاش نمشوا، نتعلموا كيفاش، ماشي عيب. حنا واش راه دوكا كاين عندنا تمنشير les réseaux sociaux، نوض الصباح عينيه مقلبزين كاع ويبدا هذاك ما عجبنيش هذاك طويل. يهدينا ربي، حنا ما بين هذه البلاد هذه نعيشوا فيها كاع. انا ما نكذبش عليك، نهار اللي البحر نشوف يجوني اصحاب ال parking اصحاب الباراسولات وهذاك الديكور هذاك وهذاك الاخر نعيف اصلا هذاك. ما نكذبش عليك، ما نحبش السياحة في الجزائر. انا من الاخر جيتك من الاخر، انا ما نحبش السياحة في الجزائر لانه ما يخلوكش tranquille. انا نحب la nature، نحب نروح نشوف الغابة خضراء، نحب نشوف البحر زرق، نحب نشوف الرمال الذهبية، نحب نشوف منظر ما كاش تلوث بصري. ما نشوفش انايا parasol احمر parasol خضر قماش، واحد داير خيمة، واحد داير في قرع حمود يجري بها، واحد داير دل واحد داير كاس، واحد داير واسمه قرعه رافد فيها اللوبيا والعدس، واحد رافد اللبن، واحد les beignets، واحد لا لا ماشي هكذا، هذه ماشي. واحد صادم لك بالكلاب، لا ما واحد صادم بعود، انت قاعد مع العائلة ديالك، واحد صادم لك بعود هكا الرمل طاير في السماء، واحد يجري، واحد يلعب في البالون. انا نعطي لك بعض المظاهر والحدايد الدبزه بالباراسولات. يشوفوا واحد هكذا قاعد معنا واحد ولا زعما ناس انتيك هكذا يا ما باليش، كاين اللي معقد يقول لك هادو علاش راهم هكذا انتيك، نروح نخلط فيهم. هذه الثقافة déjà اصلا تلعب لك على ال moral. ما عندناش ناس عندهم ذوق، ما كاش ذوق. انت كي تكون تعوم وتشوف بنادم زادم بعفسه هكذا bizarre بحطبه ولا لوحة زادم عليك ولا ب jet ski، حتى عطاو لهم هادو التطور هادو شوية زعما les jet ski هادو. المهم يصدم به، يجوز على دراري صغار وما يعوموا وصادم لهم. اين الثقافة السياحية؟ تسمى ما تهنيناش من الحوادث المرور برا، تصدم لي انت ب jet ski تجوز على الريصان تاع العباد، شغل حاسبهم شغل هادو راهم ريصان تاع عباد، ما راهوش واسمو بالونات محطوطين في الماء.